إلى رواد المنتخب، إلى رواد الكلمة الطيبة، شيخ شعراء العلمية، الشاعر، مفكر، أو هي سنة إنسانية كلنا بنعيشها،
ولا بد لكل واحد مننا له قصر حظ ايا كان الكلمه حتى ان كان هو ندمان عليها او فرحان انها فاتت منه الحمد لله فاتت لان بعض الاحيان الحاجات السعيده او البدايه ممكن في الاخر تعطيك سر طبعا احنا عارفين الموضوع ده. كل مكبر الانفي لحد فقط والانفي كل مكبر الانفي لحد فقط وكل لحظه اخافه وكل لمحه احس اني بودعي احنا من المفروض بقينا في سن موت وكنت لما زمان بخافك كنت بقصد ان اخافك لكن بقطع في النهايه وادعي واتخافك وكنا نتخاصم كتير وكنا نصالح كتير والحياه قدامنا واسعه والزمن لعبه في ايدينا ومش عاجبنا اي حد ومن طقوس الحب في حياتنا النجم كل مره انا في حياتي بكبر والغرام عمال بيكبر صدقيني انت احلى من الحلاوه قصتك ويايا قصه عاوزه سيمه كل فتره تعدي من عمري بتدي ليكي قيمه تشبه الجبنه القديمه كل ما تقدر تلاقيها في الملاعب مقبره انت نفسك تحت مقبره وكل سن وله بنات شوف ابنك لما يجي معاها يا ولا بنتك ولا جوز بنتك وطبعه بيجي بيولع طعمه والولد طالع يا فاز ولا بستان الفواكه بنت بنتك وافتكار فيها نفسك والعيال يقولوا اصيبك يلا بالاحضان يا بنتك فين وجع ظهرك فضلت تهرب انها كانت رايحه جايه جايه رايحه كل دي فرحه وكفاحه كل ده من فين يا حتى خدت طاير فيا حتى ولا انا مكتوب عليا دينا كل المحرفين تيجي مره نشرك ونروح لحتى ولا حتى مخصصينا نفتكر مع بعض ايامنا القديمه وانا بطل لسه افنى زي كل السيدات بعد شهر من الجواز الحنان يروح تفهم والتفاؤل ننشره كخيال مآتة والتفاهم لكن من حب الحنان كل مره الانفي بحب اكتر والانفي زي شجرتنا العجوز البرتقال بمكان البرتقال اصبحت دلوقتي خلوه او مكمبه للطيور وفي النهار تتضل يعني احنا في النهايه زي ضل او خيال لسه جاي الدور علينا نتقمص زي العيال بس برضه بحب اكتر قدره شكرا للشاعر الكبير بهي الدين عبد اللطيف شاعر الانسانيه وشاعر الحكمه والتامل